كلنا مررنا بفترة الامتحانات. الامتحانات هي تحدي الشجعان، ولكن ذلك الأمر لا يمنع أنها من الأمور المتعبة والمزعجة بالنسبة لمعظم الطلاب، بل هي من أصعب الأوقات التي يمر بها أي إنسان، خصوصاً أنه يكون مطالباً بالتحضير للامتحان في جو من التركيز مع الحرص على التخلص من كافة الأفكار السلبية التي قد تراوده أثناء فترة المراجعة. وطبعاً فإن الإعداد الجيد والمذاكرة المستمرة لا يكفيان وحدهما، إذ لا بد من الأخذ بنظر الاعتبار أموراً جوهرية لها دور في زيادة فرص النجاح. من الضروري عزيزي الطالب أن تدرك بأن الامتحان هو أمر طبيعي في الحياة بشكل عام، وهو في الدراسة مجرد عملية تقييم لمدى تحصيلك الدراسي على مدار عام كامل مررت به. تأكد أن الخوف أو الارتباك في الامتحان هو شعور إنساني مر به الجميع، ومسألة الخوف والقلق لا تتعدى الدقائق الأولى أو الاختبار الأول على أقصى تقدير، وستلاحظ تلاشي الخوف تدريجياً. سنتكلم اليوم ومن خلال هذا الفيديو عن مجموعة من الأمور التي يتوجب على أي طالب أن يتجنب القيام بها قبيل الامتحانات، خصوصاً وأن هناك بعض المواد الدراسية التي لا يكون قبلها سوى يوم واحد أو يومين على أقصى حد، وتكون فيها الدقيقة أغلى من الذهب. لذا عليك عزيزي الطالب أن تتجنب ما يلي. رقم 1: الابتعاد عن استخدام وسائل التواصل الاجتماعي خلال هذه الفترة المؤقتة هو أمر لا بد من القيام به. حاول قدر الإمكان ألا تمسك بهاتفك إلا للضرورات القصوى، لأن موضوع استخدام وسائل التواصل الاجتماعي لا يتعدى كونه إدماناً. فمثلاً ستجد نفسك تدريجياً تدخل في دردشة لا داعي لها أصلاً، سوى أنها ستشتت انتباهك وستنسيك ما كنت تدرسه أصلاً. أما إذا كنت بحاجة لاستخدام الهاتف من أجل الدراسة، فلا بأس من مسح بعض التطبيقات التي قد يكون من شأنها أن تضيع الوقت، وبالإمكان استرجاعها لاحقاً. رقم 2: تجنب سؤال الأصدقاء كم من المادة أكملت؟ ومن منا لم يسأل هذا السؤال خلال فترة الدراسة؟ قد يكون هذا السؤال محبطاً في معظم الأحيان. فمثلاً لو أنهى زميلك 4 فصول دراسية في حين أنك لم تنهي سوى فصلين فقط، سوف تدخل في نوبة من الحزن والإحباط التي بالتأكيد ستكون ذات مردود سلبي عليك. فتجنب هذا السؤال، ولا داعي لمقارنة مجهودك مع مجهود شخص آخر، فما أدراك أنه قد درس بنفس جودة دراستك. ثالثاً: تجنب المماطلة. فمثلاً لو بقي لديك 3 أيام قبل موعد امتحان معين، حاول تقسيم دراسة الفصول بشكل متساوي، ولا بأس من البدء في الفصل الذي تعتقد من وجهة نظرك أنه الأصعب، لأن ذلك سيشعرك بالاطمئنان وأنك ممسك بزمام الأمور. أما لو أجلت الدراسة لليوم التالي، سيتولد لديك شعوراً سلبياً بالتأخير، والذي سيتسبب لك بآفة التوتر. رابعاً: لا تقلد جدول أو خطة صديقك أو زميلك التي سيتبعها في الدراسة. وهذا يقودنا لأمر آخر، ألا وهو تجنب نسخ الجدول الدراسي لأحدهم ومحاولة تطبيقه، لأن لكل منا أسلوباً مستقلاً في الدراسة. فالخطة التي قد تكون مجدية لغيرك قد لا تكون كذلك بالنسبة لك، فلا تحاول استنساخ تجربة شخص آخر، بل حاول قدر الإمكان أن تقوم بتأسيس جدول خاص بك يضم ساعات للاستراحة وساعات للدراسة. خامساً: تجنب تغيير خطتك الدراسية في اللحظات الأخيرة. فمثلاً لو كنت متعوداً على الدراسة ل7 ساعات من كل يوم، تحتاج لإرادة وعزيمة للحفاظ على هذه الاستراتيجية، فلا حاجة للزيادة أو للنقصان في ساعات الدراسة ما دام جدولك يسير وفقاً لما هو مخطط له. سادساً: إذا كنت قد قررت ترك فصل معين وعدم دراسته، فلا تقم بدراسته قبل يوم من الامتحان، لأنك بذلك ستضيع على نفسك فرصة مراجعة المادة التي قمت بدراستها مسبقاً،
على أن تدرس مادة لأول مرة. 7. تجنب البدء بحفظ الرسومات التوضيحية والمخططات البيانية قبل البدء بدراسة الشروحات المتعلقة بها. الرسومات التوضيحية مهمة بالتأكيد، ولكن التعمق بدراسة شروحاتها أولاً سيعطيك ثقة أكبر بحفظها بكل سلاسة وسهولة، حيث أن هذه تعتبر الطريقة الفعالة لترسيخ الفكرة وعدم نسيانها مطلقاً. 8. وهي النقطة الأهم: تجنب تناول أطعمة من خارج المنزل خلال هذه الفترة، وخصوصاً قبل يوم الامتحان، لأنك بذلك قد تعرض نفسك لوعكة صحية في التوقيت الخاطئ. تناول الأطعمة المنزلية المطبوخة جيداً، وخصوصاً تلك التي تكون سهلة الهضم، لأن الأطعمة الدسمة أيضاً ستشعرك بالنعاس. 9. تجنب النشاطات الخارجية والتي من الممكن أن تعرضك للحوادث العرضية قبل يوم الامتحان، واجعل تركيزك منصباً على الدراسة بشكل كامل. 10. لا تبحث عن الكمال، وتجنب الإجهاد المكثف أثناء الدراسة. ابذل مجهوداً ضمن المعقول، فالجسم المتعب يعطل عملية الاستيعاب، مما يؤدي إلى التوتر الشديد والنسيان. حاول الحصول على قسط جيد من الراحة والنوم لمدة لا تقل عن 6 ساعات لاستعادة النشاط والحيوية. يقع على عاتق الأسرة أيضاً أن تهيئ جواً من الاستقرار والطمأنينة للطالب، وتجنب المشادات الكلامية خلال هذه الفترة التي من شأنها أن تزيد رهبة الامتحان. وأخيراً عزيزي الطالب، أنت وحدك قادر على ضمان تفوقك ونجاحك. خلص نفسك من الأفكار السلبية وركز جيداً على دراستك، فلا يزال أمامك متسع من الوقت للاستعداد للامتحان. استرجع شجاعتك وإصرارك واحلم بمستقبل مشرق. وفي أسوأ الحالات، إذا لم تتمكن من الوصول إلى أهدافك لا قدر الله، فإن أمامك حياة كاملة لتحقيقها. طلابنا الأعزاء، هذا كل شيء بالنسبة لفيديو هذا اليوم. أتمنى أن تكون هذه المعلومات ذا فائدة لكم، وأشكر لكم حسن المتابعة، وألتقيكم في درس مقبل بإذن الله. دمتم في رعاية الله وحفظه.